بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد سلطحة التفسير الميسر ديش صدوش دروي تغنى بغرة سورة تيرة شبعي شوز قول شو آية تيرة ديل بربان ستاديوش وردوي. ألم تر إلى الذين خرجوا أربل شاريخ تكتسخحون من ديارهم شيء هسمش دعتيسنا شيء هسمش عديتنا وهم ألوف إزر نشكح خل شيحة حذر الموت بدرخ كالحربول. فقال لهم الله الله إيلر ترقى موتوا ليشين ثم أحياهم الله تصلدح دين بنأش الله. إن الله لذو فضل على الناس الله كمر شو أدمشت إن هي تميو أدمشت ولكن أكثر الناس لا يشكرون دلح دقبل نخ برك الليبات دقبل نخ دالنا شكر ديش بات. تن تفسير ألم تعلم يا محمد هاي محمد حون سخا قصة الذين فروا بيت تاريخ دول ديتر من أرضهم شيء لات تيراء ومنازلهم شيء هسمش كراء وهم ألوف كثيرة دق إزرشكع أشخل شعأ خشية الموت من الطاعون إنخ بلن خير بل أو القتال تمح بلن خير بل. فقال لهم الله تاق الله ألا ترق موتوا ليشين فماتوا دفعة واحدة فأشبرج تحني بلا عقوبة على فرارهم من قدر الله الله قدر نخ بود غورترنا عازبلش. فماتوا دفعة واحدة أشبرج تحني بلا عقوبة تان عازب دلر حمدين دوئز على فرارهم من قدر الله الله دوغن جوخ إش بودرنا الله شين يزدين جوخ إش بودرن بود غورترن. ثم أحياهم الله تعالى بعد مدة سلط يحتخيلش سيلح وجه الله دين بنأش ليستوفوا آجالهم شين يغني الخين سرقياخي تاء وليتعدوا حيخم دعلسنا ويتوبوا سرق توب ديتاء. إن الله لذو فضل عظيم على الناس الله ناغخ دق يق كمرشو يشو بنعمه الكثيرة شي دقاتو نعمتشتا ولكن أكثر الناس دلع دقخ بلنخ لا يشكرون شكر ديشبات فضل الله عليهم الله شيخ ينشو كمرشون الله شيخ بنشو قنغية تمنه. شبعي شوز ضيديول آية وقاتلوا في سبيل الله طنبي الله النوقح واعلموا خاء أن الله سميع عليم الله خزش شويلة. تفسير وقاتلوا أيها المسلمون الكفار هاي بصلناخ كرس نشتاني تمشديه لنصرة دين الله الله دينا غلا ترحم. واعلموا خاء أن الله سميع لأقوالكم شش إيريغ شش دوسرق الله انخزج دولاء عليم بنياتكم وأعمالكم شي نيغتش شش ليلوريغ تنخوش دولاء. شبعي شوز ليبخي ألغو آية من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا نجح تعم الله يتأخذ ديقر لح فيضاعفه له أضعافا كثيرة تسوى دق دي بردتن والله يقبضه الله ستأدوه ويبسطه كمرش دعلوه وإليه ترجعون تنغا درزر دولشدو. تفسير من ذا الذي ينفق في سبيل الله إنفاقا حسنا نجح تعم الله النوقح خرجح نجح تعم الله النوقح ساغلح خز ساغلح نجح تعم الله النوقح خز ساغلح احتسابا للأجر شين يلخل يستوش شين يلخل يدوغدوغش فيضاعفه له أضعافا كثيرة فالله تسنة
دقي دق ديب وردو إز لا تحصى من الثواب چوت يلور يوچ بولو ميل بلرساء وحسن الجزاء خزبي قنبرساء والله يقبض ويبسط الله ستوريقو لشورقو فأنفقوا تنديلا خرجية فأنفقوا تنديل ساغنش لو ولا تبالوا سمقت دي فإنه هو الرزاق رزق لشوق إيوه يضيق على من يشاء من عباده في الرزق شيليش شين لؤچنا قتو يتو رزق نح كزيق لتو رزق ويوسعه على آخرين تقيتشرنا توقو يتو رزق نح شورتا لتو رزق له الحكمة البالغة في ذلك تتيح سيلح وجه الله ليلوش دق حكمة دو وإليه وحده ترجعون تتحنق دعد يرزور دولوش دشو بعد الموت دل تشلتها فيجازيكم تاقتوشن بيقن بيربو على أعمالكم أشليلين شندح البوغشبل شبعي شوزطا يلخلغ آية ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل حون سقى إسرائيل تحينا إيلش خدق من بعد موسى تحخلبل إذ قالوا لنبي لهم تار ألا شيبا مريم ابعث لنا ملكا بتشح وتويعتون نقاتل في سبيل الله تأقى الله النوقح توانبير بؤوخ قال سؤال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال توانبر شين تدلج ترليتي أش ألا تقاتلوا توام سبه هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا توانبر شين تدلج توام سبه ترليتي أش قالوا تار الله وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله هنت بيشبر الله النوقح توام وقد أخرجنا من ديارنا قيهس مشكر أردحنا خلج وأبنائنا بيريخ كستينا خلج فلما كتب عليهم القتال توام برتسرنا تدلنش خينح تولوا يغبوا لرئيش تبير تار توام إلا قليلا منهم تاريخ كزك شاربين والله عليم الله هنخاء بالظالمين ظلم خوش درك تفسير ألم تعلم يا محمد أي محمد حون سخا قصة الأشراف تيغن شنيغ ديتر والوجهاء تحمدنا الشيديتر من بني إسرائيل بنو إسرائيل تحيي نخبل من بعد زمان موسى زام دعيال شل تحخلبل حين طلبوا من نبيهم سار ديخنير شي بيغمرير أن يولي عليهم ملكا شين دي بتشح واتور يجتمعون تحت قيادته تنكيغل ليك يلح بريك تحنق يتربوش ويقاتلون أعداءهم شي مشطش ندحل طوانبير بلوش في سبيل الله النيقدح قال لهم نبيهم تير بيغمر إيلر ترق هل الأمر كما أتوقع سون مخيت دويتي هرحل إن فرض عليكم القتال طنبرشن فرزد تدلج في سبيل الله النوقع أنكم لا تقاتلون أشطم تبترلش فإني أتوقع سون خيت جبنكم شقير لردو ألاء وفراركم من القتال شطمخ دودردو ألاء قالوا تسار إيلر مستنكرين توقع نبيهم شاي بايغمان خيتش دول شومان إنكالو يش شاي بايغمان ميتش دول شومان ريز بوش إيلر تسار وأي مانع يمنعنا مش بحنيس عير دوطا عن القتال في سبيل الله النوقعت وامسبيش يغادل وقد أخرجنا عدونا تمستغشو تقاردخنا خلج من ديارنا تيهس مشكر وأبعدنا عن أولادنا تخيبيرش خسارتو قستين جين دخنا خلج بالقتل إبيرش داي أرتاء والأسر إش يسر درتاء فلما فرض الله عليهم القتال الله تسرنا توانبرت أدلنش خينح مع الملك شيباتش حنتها هتن الذي عينه لهم سوتان بلغل وحقنول جبنوا أوز بلرئش قير بلرئش وفروا عن القتال تمخ بيدرئش إلا قليلا منهم تاريخ كزك بش بوتش ثبتوا بفضل الله إش الله قنخية مسا تشق بولر أستح
دون اللي خلر إش أستيح الله هنقن خيتمت والله عليم بالظالمين ظلم خوش خديك خوشو الله الناكثين عهودهم شاشين يلجاغون شيوخوش فل شبعي شوزطي وره الغو آية وقال لهم نبيهم سير بيغمر ألا ترق إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا الله طالوت واتينشن بتشح قالوا تار ألا تاق أنا يكون له الملك علينا إموخت تبتشح ونحن أحق بالملك منه تطل حق خلج بتشحي ختاء أرخل داء ولم يؤت سعة من المال تلسو دخني يح توقع تيلتن باخمس بلتن قال بيامر الله إن الله اصطفاه عليكم الله واتينئ شو بتشح الله خرجنا شن بتشح وزاده تسوقن إز بسطة في العلم علما شورت ونحأ والجسم ديغن غور نحأ وزاده تسوقن بسطة في العلم علم ألسم خلرتساء والجسم ديغ غور خلرتساء والله يؤتي ملكه الله شي بتشح الله من يشاء شين لؤجنج والله واسع عليم الله شورت ويلوش خوشو تفسير وقال لهم نبيهم سير بيعمر إيلر ترك إن الله قد أرسل إليكم طالوت ملكا الله طالوت بتشح وإيتنشن إجابة لطلبكم شو ديخرن جواب دل يقودكم سوكيو قلدش دقر دشو لقتال عدوكم شي ماستغشن دحو طوان باء كما طلبتم أش مديخر يقودكم لقتال عدوكم كما طلبتم أش ديخن مخلرا شي ماستغشن دحو لا طوان بريح سوكيو قلدي دشو شنتيح قال كبراء بني إسرائيل بنو إسرائيل تحمدنش إيلر كيف يكون طالوت ملكا علينا طالوت موخل تخون ديح بتشح وهو لا يستحق ذلك حق موات تخون ديح بتشح خلم لأنه ليس من سبط الملوك هندالج إذا بتشحي تيب نخوات ولا من بيت النبوة يبايمرز نخوات ولم يعطى كثرة في الأموال باخم بولشتق واتي ألسم يستعين بها في ملكه شي بتشح اللحى شين ايش شمنا غن حجوة فنحن أحق بالملك منه بتشحي هتا قتل حقده لأننا من صبت الملوك هند أشتقى بتشحي تيب نخناخدو ومن بيت النبوة بيغمرت نخناخدو قال لهم نبيهم تير بيغمر إيلر تيرك إن الله اختاره عليكم الله والتنوق إشند خرجا وهو سبحانه أعلم سيلحج أت الله هندك مخا بأمور عباده شي ليش بلخخ درق وزاده تلصو سوقن سعة في العلم علما دقل لحأ وقوة في الجسم ديغح غور خلرتسا وزاده تسوقن إز سعة في العلم علما دقل ليتاء وقوة في الجسم دي غير غورنسا ليجاهد العدو مستغشنسا تنجهد داي ترحم والله مالك الملك ملكا داو الله يعطي ملكه شي ملك لطو من يشاء من عباده شي ليش شين لؤش والشنج والله واسع الفضل والعطاء الله كمر شو دلر دقدل شو عليم خوش وإز بحقائق الأمور مسه من دخينش لا يخفى عليه شيء تحاتهما قيلخ داتسون شبعي شوزي بره الآيات وقال لهم نبيهم سير بيغمر ألا ترق إن آية ملكه إبتشح خلر بلغل ويشن أن يأتيكم التابوت شيوك دوغن دولت وركز فيه سكينة من ربكم تشوح خيربو شديريرا سنتيام وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون موسى ديوزلخ هاروني ديوزلخ بخنس ديسنرك موسى ديوزلخ هارون ديوزلخ بخ ديسنرك تحمله الملائكة مليكش صدحر دو إطاركوز إن في ذلك لآية لكم شنا بلغل وخيريوز إن كنتم مؤمنين نجعشو مؤمنش دلح
تفسير. وقال لهم نبيهم تير بيامر ألا ترق إن علامة ملكه إبتشح خلري بلغلو أن يأتيكم الصندوق شوغا تركز دوغر خلريو الذي فيه التوراة شين شح توراة دلش وكان أعداؤهم قد انتزعوه منهم تير مستقشا تيرجرس حداقن خلائز حلق فيه طمأنينة من ربكم تشوحا شديلير سنتيام خربو تثبت السنتيام وشاغديردو قلوب المخلصين إخلاص دولشنيا دقنش وفيه بقية من بعض أشياء قيتاتهم شخريو اتشوح تركها آل موسى وآل هارون موسى دوزلخ هارون دوزلخ يسن مثل العصا عصا خريو اتشوح ورضاد الألواح أنرشي تحت نشخريو تحمله الملائكة مليكش صدى حردشن إطاركز إن في ذلك لأعظم برهان لكم أزديتن شنجح بوق بوخ دق تيشلا دقشن على اختيار طالوت ملكا عليكم إطالوت شبتشح خرجن خلر قويتوش بأمر الله أمرنت إن كنتم مصدقين بالله ورسله نقع سنشو تيش دلح الله تنا يلشنشخاء شبعي شوزطي إسولغو آيات فلما فصل طالوت بالجنود قال طالوت شا اسكرسان نوغ والشخنح قال ألا إن الله مبتليكم بنهر الله ختاني تاتولتاني زير دشنشو فمن شرب منه تقائملرك فليس مني سويت خيروات ومن لم يطعمه تنشام تباقن ورك فإنه مني إذا سويت خيرو لا من اغترف غرفة بيده شيكيوكت يسنا تحكان خملر قوترك إلا من اغترف غرفة بيده شيكان حسا يسنا شيكيوك حسا يسنا تحكان خملر قوترك فشربوا منه تارى مسار إخملر إلا قليلا منهم تاريخ كزك بشباتشار فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه فإذا ديلخ تشش تخيخ ديح بولشخينح قالوا إخمل شار إيلر لا طاقة لنا اليوم تغنى لا روردات سوي تغنى نسقوشر باتسوي بجالوت وجنوده جالوت تاء سنة اسكر تاء طنبه قال الذين يظنون شيدقنش كشن بولشار إيلر أنه ملاق الله شجدال دحل خيتر خلرخه شجدال دحل خيتر خلر شيدقنش تيشار إيلر كم من فئة قليلة غلبت خيل كيجير توب نشتول مشدخنا فئة كثيرة يقير توب نشدح بإذن الله بربنز والله مع الصابرين الله صبري شارتو تفسير فلما خرج طالوت بجنوده طالوت شي اسكرت آروال شخينح لقتال العمالقة أزدقي أدمشتاني طوانبه قال لهم تو إيلر شين دحخت تنشارق إن الله ممتحنكم على الصبر بنهر الله تاتول تاني شو صبري خل تخل حش زير دشو أمامكم تعبرونه شن حلها والدعدو يتشخير دوئز هن زير دوتوشو ليتميز المؤمن من المنافق مؤمستق منافقه قست وردح فمن شرب منكم من ماء النهر قشوخ أستاتو الشرخي ملر فليس مني سويت خيروات ولا يصلح للجهاد معي سويت جهاد دمجش خيروات اشتنق ومن لم يذق الماء طائخي تملرك أسخين شام تباقن ورك فإنه مني إسويت خيرو فإنه مني إذا سويت خيرو لأنه مطيع لأمري هنداج إذا سأمرا متحو وصالح للجهاد جهادنا مجرولش وإشنك إلا من ترخص شين مجي نرقدنا واغترف غرفة واحدة بيد الشيكيوغتا تحكان خمال لرقوترق فلا لوم عليه تترقر بيخبخ بوغشبات فلما وصلوا إلى النهر قاش أستات ولنتقاتش خينح انكبوا على الماء أسخنت إبيت بالبيل بالرئش وأفرطوا في الشرب منه
صوبولر إش إميل ريح إلا عددا قليلا منهم صبروا تان يقير ستيوهن بولو كزيك بيش بوتوش على العطش شي حق الليناء والحر يوخونا إلا عددا قليلا منهم تان يقير كزيك بيش بوتوش صبروا تار ستيوغر على العطش حق الليناء والحر يوخونا واكتفوا بغرفة اليد كيوغح تكان خمالر ستوأم برسار وحينئذ تخلف العصاة تاقا تحسيوتر عيس خلرش ولما عبر طالوت النهر هو والقلة المؤمنة معه لملاقاة العدو شي ما استغشن دوح القيطة طالوت تنسكزق بالمؤمنش خيخ تيخبولا ورأوا كثرة عدوهم شي ما استغشن دقل تانجينش خينح وعدتهم شي ما استغشن تمكيشم تانجينش خينح قالوا تار إيلر لا قدرة لنا اليوم تغنى ويقع نصبات بجالوت وجنوده الأشداء جالوت تاء تن أند اسكر تاء طوامبا إيلر تار عيسخل تار فأجاب الذين يؤمنون بلقاء الله هندحل قيتر خلرخ تشجر رب دلرسان يذكرون إخوانهم بالله شي وجرشنا الله دقاء وإيش وقدرته شي وجرشنا الله نسق دقاء وإيش قائلين حقدش نشتاني كم من جماعة قليلة مؤمنة صابرة مدق اللق ديلخ تشن صبري يلكيجير توبنش غلبت بإذن الله وأمره الله أمرا سا بربا سا طولا باقن جماعة كثيرة كافرة باغية ظلمية كرست يقي توب نشتح كم من جماعة قليلة مؤمنة صابرة خيل خلق صبر يلش ديلخ تشت كيجير توبنش غلبت طولا باقن بإذن الله هن بربا سا وأمره أمرا سا جماعة كثيرة كافرة باغية ظلمي يل كرست يقي توب نشتح والله مع الصابرين الله صبر يشارتو بتوفيقه شاتير أتو برتاء ونصري تان غدرتاء وحسن مثوبته تان شيال يلرتاء شبعي شوطي اتلغ آيات ولما برزوا فاجدحل دخيتن شخينح لجالوت وجنوده جالوت نأتن اسكرنا قالوا تار إيلر يعني دوغتن مؤمناخ إيلر ربنا تخنديل أفرغ علينا صبرا صبر دوت أحتون ده وثبت أقدامنا تقوغش أغديأح وانصرنا على القوم الكافرين كسنشتح طولم باق غؤلو أحتون كسنشتح طولم لو أحتون تفسير ولما ظهروا لجالوت وجنوده جالوت نأتن اسكرنا دحل اجدخت تنشخينح ورأوا الخطر رأي العين إقيرم شي بعرق شي سحقن شخينح فزعوا إلى الله برزر إش بالدعاء تنق دعدر تاء والضراعة تن حست بلر تاء قائلين هردش نشؤولش ربنا تخنديل أنزل على قلوبنا صبرا عظيما تندقنشته دق صبر دوسديأح وثبت أقدامنا تنكوغش أغديأح واجعلها راسخة إتكوغش غجال أنديأح في قتال العدو مستغشن ستوان بشخينح لا تفر دودأت دوج من هول الحرب أستأمن قيرمخ وثبت أقدامنا تكوغش أغبيأح واجعلها راسخة كوغش نغور لوأح أند دايدحيت ديأح تكوغش في قتال العدو مستغشن ستوان بش لا تفر من هول الحرب أستأمن قيرمخ إذا أتسأج وانصرنا تولم لو أحطون بعونك حيغنس وتأييدك حيورتنت على القوم الكافرين كرسنا غندح شبعي شوز ليتعيط الآية فهزموهم بإذن الله بربنس يشير تارش وقتل داود جالوت فير وآتاه الله الملك والحكمة فالله بتش الله حكمة دلرسن وعلمه مما يشاء
عاما ديرتوتن شين لإنرق ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض الله تحنه قيشر قل سيتوش باز حارة لفسدت الأرض لات تلخر مدر هلك خير مدر ولكن الله ذو فضل على العالمين دلح الله عالمش قنخية ميو كمارشو تفسير فهزموهم بإذن الله الله بربنسا تار إش يشير وقتل داود عليه السلام جالوت قائد الجبابرة أند نيخ كيغل خوخل ولو جالوت فير داود وقتل داود عليه السلام جالوت داود جالوت فير قائد الجبابرة أنش نيخ كيغل خوخل ولو وأعطى الله عز وجل داود بعد ذلك الملك سلطح الله داودا بچح الله دلر والنبوة فيغمر الله دلر في بني إسرائيل بنو إسرائيل شنقح وعلمه مما يشاء من العلوم عما درتوة شين لإندول علمنش ولولا يدفع الله ببعض الناس تحبول شناخت الله سيسوش باز حاري وهم أهل الطاعة له شين مدعخل بولشناغ يغل والإيمان به شيت إيماد اللي بعضا قنش وهم أهل المعصية لله الله عيس خلش برش والشرك به تن شرك ديش برش وصوتوش باز حاري شين مدعخل شيخ ديش بولشاتسا لفسدت الأرض لا تتلخر در بغلبة الكفر كيرسنال تولرز لفسدت الأرض لا تتح بوخم خربر بغلبة الكفر كيرسنال تولرز وتمكن الطغيان خارتو جاغيلرز وأهل المعاصي قنوش ليتوش بل عيسنخ جاغبلرز ولكن الله ذو فضل أما الله قنخية ميوق على المخلوقين جميعا شامل قلنشارت ولكن الله ذو فضل على المخلوقين جميعا أما الله شي كوميرشو يشوق شامل قلنشارخ شي بعي شوز طيشي طرق آيات تلك آيات الله إشا الله آيات شدو نتلوها عليك بالحق بقوانز ديش أو إشحون وإنك لمن المرسلين بق الله أحوه يلش نشخأو تفسير تلك حجج الله إشا الله تيشلشدو وبراهينه تنبخشدو نقصها عليك يا محمد بالصدق هي محمد أغديش دو إشحون بقوانز وإنك لمن المرسلين الصادقين بق الله أحوا دقه بولشو يلش نشخأمو تن دقر بولش يلش نشخأمو بق يلش نشخأمو واستعدير زوردوي والحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.